لو سبيسياليست. في لو سبيسياليست كهو يا جماعة سخنت الدنيا والشميسة توا وليت قوية، وكيف العادة ديما في الوقية هذايا مهم برشا نحكيو على ضربة الشمس. اللطف عليكم الكل، برشا ناس اليوم اكسبوزي للشمس. مانيش نحكي للناس اللي تمشي للبحورات، ومانيش نحكي للناس اللي تخرج، نحكي على الناس زايدة اللي تخدم تحت الشمس، نحكيو على الفلاحات اللي في الضيعات قاعدين يخدموا، نحكيو على الأمنيين اللي متواجدين في الشوارع ويخدموا تحت الشمس. تقريبا برشا الناس اللي تنصب وتخدم على رواحها، برشا ناس متعرضين لضربة الشمس اللي هي حاجة مخطرة برشا إذا كان ما نعالجوهاش. دونك مهم برشا اليوم معك دكتورة نحكيو أكثر على ضربة الشمس، وخاصة كيفاش نجموا نقيو أنفسنا منها. دونك أول حاجة نتسائلوا وقتاش العبد ينجم يقول إنه أنا صارت لي ضربة شمس؟ شكرا على الموضوع هذيا. احنا توا في تونس وفي العالم الكل قاعدين نعيشوا الغيشوا في مون كليماتيك، معناتها حتى صحيح احنا صيفنا سخون وماشي ويزيد يسخن. معناتها موضوع مهم برشا ومعناتها يلزم العبد يكون واعي باش يجم يقي نفسه. دونك شكرا على اختيار الموضوع اللي هو حساس. به كيفاش سؤالك هو اول حاجه كيفاش نقيو من نفسنا ولا كيفاش نفيق انا نعرف يكون عندي معناها ضربه الشمس؟ به هو فما معناها دي سيركونستانس باش تصير فيهم ضربه الشمس. العبد باش يعرف روحه كان هو معناها كان في مناخ مش مناخ معناتها في ان انفيرونمون اللي هو اريسك. اش معناتها كان عدى نهاره كيف ما قلت انت يخدم في خدمه تحت الشمس، والا قعد اكسبوزي برشا، معناها قعد ونهارتها معناتها الحراره طالعه برشا، فما لوميديتي زيد الرطوبه، على قد ما تبدا الرطوبه عاليه على قد ما الجسم ما يتنفسش مليح، معناتها السخانه نحسوها اكثر. به دونك كان عدى نهاره في الظروف هذوما، والسخانه في الليل سخانه هي راهو الديفينيسيون تاعها سخانه باش تكون فوق ال40. هذه هي ديفينيسيون تاع لانسولاسيون لو كو شالور ضربه الشمس. يعني السخانه معناتها تطلع لدرجه انه الجسم ما عادش يولي يجم يتحكم فيها ويهبطها التمبيراتور العاديه معناتها اللي هي في 37 هذيك. ولذا كان بعد ما عدى وقت في ظروف هذيا وطلعت السخانه فوق ال40 درجه، نجموا نحكيو على ضربه شمس. بالطبيعه باش يكونوا معاها دوتر سيني، معناتها يجم يكون عنده احمرار في جسمه، يجم يكون فما فوميسمون نوزي يعني تقيؤ، يجم يكون حتى عنده دياري سيول، دقات القلب باش تولي مرتفعه ياسر، دوخه الحالات القصوى باش توصل حتى الفقدان الوعي وتولي فما كونفوزيون والعبد يولي ما عادش يعرف شنو يقول يهتري. يعطيك الصحه. هذيك هذوما هما معناتها اقصى درجات ضربه الشمس. هذاك معناتها لا فغي اورجونس، وقت اللي تستوجب الحاله انه يمشي للسبيطار ويتلهوا بيه ويبردوه ويقعدوا معناتها ان كونترول. علاش؟ خاطر لي كونسيكونس هما انه يجموا يكونوا فما اون رياكسيون انفلاماتوار، التهاب في الجسم يخلي برشا اعضاء ما عادش تخدم. هي الحاله القصوى. ما نحبش نخوف العبيد باش نعرفوا اقصى درجه نتاع ضربه الشمس شنو هي. مي سي امبورطون باش على قد ما نعرفوا لي كونسيكونس والمضار تنجم تكون راهو نفس الشمس، واحد تضروا على الاخر وواحد تضروا شويه بركه معناها. دونك سي امبورطون باش نقولوا لهم اقصى الحالات باش احنا خاطر الشعب يمشي كان بالخوف. اي معناها ومن تفكروا روحنا كان ما نوصلوا للتوب معناها. يعطيك الصحه في النقطه هذه. عايش ميرسي عيد ميلاد اليوم ديما يعطيني الصحه. وفيت الخطر صحيح اللي قلته، مانيش الكل عرضه لنفس الخطوره. فما عبيد بلو فراجيل كو دوتر اللي في صغار في السن، الصغيرات، العبيد اللي عمرهم فوق 65 سنه. كيف على خاطر هو شنو فما مركز لهنا في مخنا، فما ان سونتر دو تيرمو ريغولاسيون، مركز لتعديل درجات الحراره، درجات الحراره. الترموستا هذاك
ساعات يجم يدخل بعضه يولي ما عادش يتصرف خاطر كثرت عليه السخانه وسي الى ديريغلي. دونك لي ميكانيزم دادابتاسيون الحاجات اللي هما يحطهم باش يبرد روحه اللي هما التعرق الحاجات فات احنا كيف نرقوا هذاك راهو باش يبرد البدن سيني معناه باش انه قاعد يصير اكيليبر في الحراره نتاع البدن نتاعنا. هذاك هو كيف تعرق فما ماء الماء هذاك باش يبرد القشره نتاعنا دونك باش يخلي الهواء معاهم كونتاكت يطيح درجه الحراره دونك البدن باش يقعد متوازن مع التمبيراتور امبيون. الرياكسيون ديفونسيف معناها للوقايه معناها كيما رادياتور في الكهرباء والمروحه. يعطيك الصحة هذاك البدن نتاعنا. وي عندي زوز يعطيني الصحة. هذيك هو خاطر هو الغادياتور جاي خاطر البدن يعمل هكاك حسب. باهي وليفي فما زيادة عباد لهم صغار لهم كبار أما عندهم أمراض أخرى كيف ما لي مالادي كارديوفاسكولير أمراض القلب أمراض نقص ضيق التنفس وإلا معناتها انسوفيزونس ريسبيراتوار. فما عباد تاخذ في دويات تشيح باغ اكزومبل فما برشا دويات يطيحوا التنسيون لي ديوريتيك هذوكم يخليوا الكميه نتاع الماء في البدن تمشي وتنقص ولذا ما همش ينجموا يدافعوا على رواحهم كيف ما العباد الاخرين. وفما زاده دي فولنيرابيليتي انتر معناتها انديفيدوال كل واحد وكيفاش بدنه يقاوم فما عباد تقاوم خير من عباد معناتها من الجينات نتاعنا. دونك هذوما اكثر الناس اللي ممكن سوسيبتيبل والا اكثر الناس اللي ممكن تصير لهم ضربه الشمس وهذوما اكثر الناس اللي مطالبين باش يردوا بالهم على رواحهم. دونك احنا الكلنا يلزمنا نعتمدوا الاليات نتاع الوقايه من ضربه الشمس لكن براتيكمون الفئات هذوما العمريه اللي يلزمنا ديما نحاولوا انه تكون البروتيكسيون نتاعهم اقوى ممكن من العباد العاديين. عندك سؤال؟ هو سؤال ومام طون معناها حتى لو الانسان العادي جيماجين حتى الانسان العادي كي يتعرض للاوفر دوز نتاع الشمس راه ما عادش فيه هذه لا 65 لا صغير لا امراض اخرى. سؤال اخر ينجم مثلا انسان ما نعرفش هو سؤال ما نعرفش لقاوه هو اللي مثلا السيستم اميونيتير نتاعو مثلا طايح خرج من كوفيد مثلا حاجه كيما هكايا ينجم تكون الشمس مثلا بدنه في العاده يقاومها المره هذه ما نجم يقاومهاش مثلا. هو راهو ماهيش مرتبطه اكثر سؤال نتاع تيز هذه جمله. هو اغزر صحيح اي عبد باش يبدا السيستم اميونيتير نتاعو افيبلي باش يدافع على روحه في اي حاله اقل من الاخرين. علاش هي شنو هاني قلت لك معناتها ضربه الشمس باش تعمل اون رياكسيون انفلاماتوار التهاب فما سكون ابل دي سيتوكين ودي انترلوكين اللي بدن يخرجهم هو باش يدافع على روحه وهذوكم كيف ولي ما عادش يجم يسيطر عليهم يجموا يعملوا ان ديفايونس دورغان اللطف معناتها يوليو معناتها الاعضاء نتاعنا ما عادش يخدموا مليح القلب ما عادش يخدم مليح الرولي ما عادش يخدموا مليح. هذيك هو لو دونجي نتاع ضربه الشمس. وي معناتها بطبيعه الحاله اللي عندهم سيستم اميونيتير نتاعهم بحكم مرضوا بالكوفيد والا بحكم عندهم مرض مزمن اخر بطبيعه الحال زاد هذوكم عرضه اكثر لضربه الشمس. خلينا نحكي توا عاد على التوانسه واللي 100% توانسه. احنا في العوايد نتاعنا اللي صارت له ضربه الشمس ايش نقولوا له؟ اعمل طبيخه نتاع بصل، اعمل طبيخه نتاع قرعه، اعمل ما نعرفش ندرى شنو في راسك تو يجبد لك هكا السخانه الكل وديكو نمشي منا كيكه يشلطوا له جبينه خلي عادي نمشي. هذوما في الميديسين نتاعك ظل ما خلطش عليها. هذوما تيبيكمون الحاجات اللي خليني نقول يقول لك يخرج ازرق الدم بسخان اغزر وبداو يشلطوا فيه على بعضه يقول لك اغزر هنا تفرهد هو مسكين الراجل ما لازم يتبرعوا له باش هو هذوما حاجات نعملوهم وموجودين في برشا عائلات تونسيه لكن مهم برشا نعرفوا انه راهو فما حاجات راهي في بالنا اللي هي منفعه لينا والا قاعده تداوي فينا لكن راهي بالعكس راهي ممكن قاعده تضرنا اكثر من دكتوره جوكش شكون مشلطين ولا عاملين ما شاء الله الطبيخه خواني كل مشلطين تحيه لهم ربي وعايشين لبرا ما مش يسمعوا تخيل في الديوان. هو راهو التجليد في فما حالات يجم يكون نافع فيهم بالحق راهو لاسيني معناها عندها دي فيرتو ثيرابوتيك في امراض اخرين اللي ممكن ولا ساعات في ارتفاع ضغط الدم اما في ضربه الشمس لا دونك ماذا بيك ما تشلطوش. ومساله حتى تجليد راهو مش وحدك في الدار باش تقوم تعملها راهو معناها يلزمها برشا تعقيم ويلزمها يعني يلزمك تمشي للاخصائي باش
باش تقوم بها الحكايه هذه. سينو انا جبدناها هكا في قالب ضحكه باش نربط ديريكتومون مع كيفاش نجموا نعالجوا ضربه الشمس، واذا كان طفينا عليها ضوء الا ما عالجناهاش كوم يلفو، شنو هي المخالفات اللي تنجم تصير معناها لو دونجي ولا الريسك انه معناها نتغاضوا عليها والا تتعدى، معناها نقولوا سي بون هاني لاباس هاني خير. هو باش تبدا من الاول كيف ما قلنا الاعراض السخانه باش تطلع، باش تصير دوخه وترهويجه وفشله كبيره وشويه بتتخ ردين كل واحد وكيفاش باش يجيو بدنه ودياغي وكل. وقت اللي العبد يفيق بالحاجات هذوما يلزموا ياخذ تمبيراتور. كان فاتت 40 يستوجب انه نهزوه المركز معناتها عنايه معناتها سنتر هوسبيتاليير مركز تاع عنايه مركزه. وقبل ما نهزوه لازمنا نبداو في التبريد. اهم حاجه هي التبريد، لا بالطبيخه لا بالقرعه لا بحتى شيء. بالماء والثلج تحطه في بلاصه بارده مهويه فيها كورون دير، ما عادش تحط مراوح وتحط عليه هاك الكمادات. كان يلزم تحطه حتى في بانو جلاسي، يلزم السخانه تطيح يلزم اك السنتر دو تيرموريغولاسيون يرجع يلقى لي روبير نتاعو ويرجع هو يقوم بالدور نتاعو. لازمنا نطيحوا السخانه نحطوه بالطبيعه، نجموا نحطوا حتى ثلج في مناطق حساسه كيف ما الرقبه كيف ما معناتها في اليدين في الجبين في تحت هكا الابيطين في البقايع اللي معناتها حتى ما بين الساقين في البقايع اللي سنسيبل واللي معناتها غوليه بالسنتر دو تيرموريغولاسيون هذيك. باهي دونك التبريد ونشربوه برشا ماء ما يكونش بارد برشا معناتها ماء معتدل في التمبيراتور امبيونت باش هو يلقى باش يبرد روحه زاده من داخل. في الحالات القصوى في لي سونتر معناها دو بريزون شارج سونتر ميديكاليزي يعني يوصلوا حتى معناتها يحطوا دو لو غلاسي ماء مثلج في وسط المعده والا في باش يطيحوا اك التمبيراتور هذيك. معناتها او اهم حاجه التبريد، بانو ماء كمادات مراوح هذايا مش لازم الطبيخه. اوكي اي لا جست انا قلت عندي خراع وبصل تحس شكشوكه تحس كيف كره تصيب فخراع ملح يطيبوا الشكشوك. بو احنا نفدلكوا ريالمون مي معناها بالحق راهي خطيره ما نعرفش خاطر اذا كان ما تتعالجش والا نتغاضاو عليها نجم نكونوا نتغاضاو عليها والا ساعات الانسان قلت يفقد وعيه ما يلقاش حتى صوت باش ينادي بيه. وين تنجم توصل للموت. هاني قلت لك اون ديفايونس دونك معناتها القلب يولي تطلع بشويه طاقه القلب تولي مرتفعه برشا، يعمل ايتا شوك معناها ايتا شوك معناتها شوكي حالة صدمة من داخل معناتها التنسيون نتاعو تولي طايحة برشا بشوية الأعضاء نتاعنا يوليو ما عادش يخدموا أفبلي ما عادش يخدموا يقفوا رواحهم وتنجم توصل للموت كان العبد ما يتلهيش بها. راهو صارت الحالة راهو فما برشا حالات صاروا معناتها من غير ما ندخلوا في التفاصيل. فما اللي يقعدوا في الكرهبة برشا مثلا كيف كرهبة تسخن كرهبة تخليها في الشمس الكرهبة التمبيراتور نتاعها تطلع برشا لأن أنت كي تطلع في الكرهبة ديجا تقعد بيه تلقاها 50 في الوقت. كان تخلي صغير وإلا تخلي عبد كبير وإلا فيلنيرابل راهي توصل أخطار كبيرة برشا معناتها يجموا يعملوا يجموا توصل بهم ان فري كو دو شالور. لطف عليكم الناس الكل ممكن لهنا الميساج للناس اللي تعدي نهارها في الكياس، نحكيو على التكسيستيه، نحكيو على الواجيست، نحكيو على كل الناس اللي خدمتها يسوقوا الكمين، الناس اللي خدمتها براتيكمون في الكياس. ديما تردوا بالكم على رواحكم، ديما ليدغاتاسيون، ديما شرب الماء، ديما تحاول انك البارتي اللي فيها الشمس حاول انك تحط حاجة اللي تحمي بها روحك. على غالب هذيك الخبزة نعرف انه كل واحد كيفاش، لكن مهم انك تحمي روحك باش صحتك بالدنيا. يعني ديما نقولوها الكلمة هذه في ديوان، صحتك هي اهم حاجة. سينو بار التبريد، عملية التبريد دونك نبردوا ومن بعد نهزوا ديريكتومون للسبيطار والا لاي معناها مركز طبي قريب لنا للدار. هذاك هو نهزوا للسبيطار وهما كان فما حاجات معناتها حاله نتاع ديفايونس ما نعرفش انا مثلا نرويريه تعبوا واللي نعطيوه الاكسجين احنا والحاله اللي هو فيه كان عنده برشا دياغي نعطيوه دي زونتي دياغييك معناتها نعالجوا ونعملوا يونيتراتاسيون معناتها
سورانج ولا بحاجه سيروم سيروم بالسيروم معناتها بارفوا انترافينوز ما عادش كان هو ساعات يولي ما عادش في حاله انه باش يشرب وحده ما عادش ينجم وليو احنا نشربوه اون كونترول لي بارامتر هذوكم باش ما تزيدش تتعكر الامور. واحنا باش ما نوصلوش لهذا الكل مهم نقيو انفسنا ودونك ناخذوا من عندك دكتوره شنو ما اهم الحاجات اللي نجموا نقيو بهم انفسنا من ضربه الشمس. انت توا كنت تحكي على حاجات مهمين برشا قلت نلبسوا حاجات ينقصوا السخانه مش لازم نلبسوا سانتيتيك معناتها في الحالات هذوما مستحسن واحد يلبس حاجه قطن وبيضه وما تجبدش الشمس خاطر الكحل نعرفوه يزيد يجبد الشمس. الحوايج الفضفاضه مهمين ياسر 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 معناتها الحوايج مش يخليو العبد يتنفس ما يزيدوش. هو شنو معناتها تولي الجلده ما عادش تنجم تتنفس ماشي كونتاكت مع الهواء كيما نقولوا حتى معناتها برشا عرق وما عادش يولي فما انيكيليبر ما عادش البدن يجم يعدل روحه كيف انت تزيد تخنقوا بالحوايج الكحل ومكبوسين وكل ما يزيد هذا كل يرجع بالمضر على البدن نتاعنا دونك الكاليتي نتاع اللبسه نتاعنا معناها مهمه برشا للناس اللي توا باخله باش تمشي تعمل هكا اليد نتاع الناس اللي تسوق خاطر نعرف برشا يقول لك نعملها ديكو قيت إلى طون باش تغطي يدك وقت اللي تبدا تسوق خاطر كي تبدا اكسبوزي للشمس راهو مش كان نحكيو على ضربه الشمس في راسك هاو خاطر جينيرال دا لازم يكون راسنا مقابل الشمس لكن فما دي فاكتور اخرين اللي نجموا يخليونا تصير لنا ضربه الشمس هذيا. سينو دكتور المظله نتاعنا هذيك التونسيه راهي باهيه برشا المظله الكبيره هذيك تعمل ظل على الوجه تخلي ماهيش مكبوسه برشا معناتها بالنسبه انت جبت على العبيد اللي يخدموا في الفليحه واللي زيت البنيه اي نحييهم الكل الناس الكل اللي البنيه اعوان نظافه برشا مساكن يهبطوا في السخانه ولا معناها في تونس سخانتنا قويه برشا في الصيف هذوكم يلبسوا المظله يلبسوا حوايج فخفاخه ويحاولوا زاده ديما معناتها قدر المستطاع يقعدوا شويه في الظل تلقى راهو فهمت فمك تتذكر تقي روحك حتى كان باش تقعد اكسبوزي ساعه تحاول انها تكون وبالطبيعه يبداو يخدموا بكري قبل هما بطبيعتهم على القايله هذوكم كالسوايع من 11 مع 3 هما سوايع على الخطر دونك نبعدوا عليهم شويه. والماء شرب الماء باش جست جاتني هكا صورة في ذهني وباش نسألك عليها دكتورة نراو برشا ناس سورتو إذا كان هكا تعرضوا برشا للشمس تلقاه دبوسة الماء ويصب في الماء على راسه ما بارد فوق راسه ما نعرفش الممارسة هذه سليمة ولا مش سليمة خاطر فما ناس تقول لك مش باهي فما ناس تقول لك لا عادي ديكو الماء البارد ديريكتومون فوق الراس هكا وهو سخون حاجة باهية ولا خايبة مش لازم يكون ماء جلاسي اما ماهيش خايبه ماهيش عادي معناها باهيه انت شنو تعمل انت تبرد اونكور اون فوا تعاون في جسمك اللي من البر باش يطيح درجات الحراره اللي من داخل باش يقعد فما توازن. اوكي لا سمح نعرفوا انه ساعات الباساج من السخانه للبرد والا من البرد للسخانه يعمل لك شوك ترميك هذاك اللي هو يضر داكوردو كي يبدا سخون هو في 40 دوغري وتحطه ما نعرفش انا نجم ديريكت يطيشوه في جلاسون ولا ما يصيرلوش ان شوك ترميك مالغري هو عنده 40 دوغري اخسر اني نخسر كان هو وصل ال40 معناتها كنقولوا 40 دوغري يلزم نقيسوها بالترمومتر ونتاكدوا اللي هي 40 درجه وبديت طالعه ساعات تطلع فوق ال40 معناها نحكيو على انسولاسيون ضربه شمس تنجم توصل 43 بالحق راه دايوغ يستعملوا دي ترمومتر سبيسيو اللي هما يجموا يقيسوا فوق ال40 هذوكم الدوام تاعهم هو انك تحطهم في البان غلاسي. علاش سي الترموستا كيف ما قلت انت ما عادش قادر انه يعدل ديباسي دونك انت لازمك تعاونوا من البرا او موان باش طيح سخانه. باغ كونطخ العبد اللي مازال فايق اللي بدا يفشل اللي مش لازم يحط روحه في الكلاسون يبرد روحه بين تمبيراتور ماهيش بعيده برشا بوغ ايفيتي سو شوك تيرميك معناتها يبرد روحه بالماء بالتمبيراتور العادي كي تحل سبيله تلقاها سخونه. الماء هذاك هو راهو كيف يبدا الماء اون كونتاكت دو لا بو الماء معناتها مع الجلد فما ان سيستيم ديفابوراسيون يخلي انت كي تجربها على روحك تحط الماء ومن بعد تقعد تحس بروحك برد علاش على خاطر فما ان ايشانج مع تمبيراتور امبيونت دونك هذيك تبرد مش لازم انه يكون ماء غلاسي
ايفيتي تو واحد. باغ كونتر وقت اللي تطلع السخانه برشا وتصير حاله الغيبوبه راهو العلاج انك تحطك البان غلاسي هذاك. هذا هو. هذه تقريبا اهم ما يلزمنا نعرفوه على ضربه الشمس. ميرسي بيان دكتور ايناس الغانمي لكسيبي على النصائح اللي عطيتهم لنا اليوم في لمه الفاميليا. انسنا برشا بحضورك بحذنا اليوم. سينو احنا باش نمشيو للموزيكا توا، موزيكا زاد على شميسه. قولوا لعين الشمس ما تحمش، غنية حلوه برشا. الفضل شاكر نهديوها لكل الناس اللي قاعدين يتابعوا فينا. خليكم برونشي على ديوان FM صوت